ايه العظمة دي كلها؟ جينا عملناه ولا ايه؟ Ça va، محلاها، سهرية حلوة برشا، تعديت impeccable، عملنا جو، شخنا، اما تعبنا توا شوية في الصف كهو، عاملين في ال terrain خاطر. تترجى فيا. تبكي عليا، مش يمكن يوم اقدر اسامح. إيه، محضرين رواحكم. هو من جيلنا نحن، الجيل الصغار هذا بعيد، هو déjà ما عندوش برشا جديد، كله قديم. ان شاء الله تعدى الليلة سهريه حلوة كهو. اكثر اغنية تستنى باش تسمعها؟ والله اغنية الكل محلاه ونحبه. إيه، اكثر اغنية تمسك. توا ذيك حلوة برشا، تترقى فيا. تترجى حزن؟ لا، مش حزن، ما ça touche. باش نبكي برشا، je suis sûre. علاش باش تبكي؟ لطفا عليك. ياثرني غنية، ياثر فيها برشا. أها. ايه. كي نقول لك تترجى فيا؟ هذا علاش قلت لك انا باش نبكي برشا. كمل لي الاغنيه. تترجى فيا، تبكي عليا، مش ممكن يوم هقدر اسامح، تترجى فيا. والله مش لاقي كلام اقوله والله. محضرة روحك للحفله ولا ايه؟ محضرة روحي على الآخر، جاية من حمامات بالذمة اليوم. اه، جاي من حمامات. هاي. باهي. الاغنية كيف نقول لك الله عليك يا سيدي. قلبك دب في ايدي، حافظتهم الكل، اما juste صوتي هارب. حنجره ذهبيه، مبحاحه. مبحاحة tellement ريفزنا في الكرهبة، مبحاحين. باهي. اكثر اغنية هكا؟ سحراني ليل ونهار، ما نغنيش برشا راني، اما حافظينهم الاغنيات الكل ونستناو فيهم. مرة تجي الحفله؟ هذه ثاني مرة فات، حضرت له عام زادة. كانت ياسر حفلة محلية على الآخر، ناجحة برشا وعملنا جو. إن شاء الله السنة نستناو معناتها حفلة ما خير وجو ما خير. كيف نقول لك قلبي مش مرتاح له؟ هي أغنية one of my favorites، معناتها نحبها على الآخر زيد. حفظتها؟ مش برشا الحقيقة، بس أنا في تترجى فيا هذيك نحبها على الآخر كهو. donc يبدا هو يغني وكان معاه نتفكر شوية ونعملوا جو. إن شاء الله، إن شاء الله تعدى خير من المرة اللي فاتت. وهم بيغنوا الأغاني وهم متحمسين، وهم يعني كل الحب اللي طالع منهم هو اللي خلى المشاعر عندي تتحرك كده ويعني توصل لدرجة البكاء. معلش سامحوني، بس فعلا الحب اللي بشوفه في كل مرة باجي هنا فيها بعجز عن التعبير عنه. ربنا يخليكم ليا، والجمهور تونس ده هيفضل دايما في قلبي، في قلبي، في قلبي والله. يعني بتمنى من كل الناس في كل مكان، كل محبينها يدعوا لها بالشفاء العاجل ان شاء الله، لانه فعلا انا كل يوم بحاول اتصل بتليفوناتها، تليفونات الناس اللي معاها، وللاسف لغاية دلوقتي بيقولوا ان الحالة ما زالت صعبة وحرجه. فيا رب باذن الله يرجعها لنا بالسلامة وتقوم بالف الف الف مليون سلامه، وان شاء الله يبقى في ميزان حسناتها كل الالام اللي هي فيها والتعب اللي هي فيه دلوقتي، وربنا يعفو عنها ان شاء الله ويشفيها ويرجعها لينا ولكل جمهورها اللي بيحبها في كل مكان في الوطن العربي بخير وصحة وسلامه ان شاء الله.